فدخلها بدري مش عارفه ما خدش ايش تسعة صفر هو دخلها في قوة تانية عشان يجي على اسم انا يعني هو دخلها في مجموعة تانية ما رشيت انا او تفوتها او اي حاجة تانية قال استني بس كده سيب بس كده مسكيتو لسه معلش يا منى جوانت كده او ابراهيم اي حد مش عارف يعني انت هتخين ده عايز مش كده صغير لا بس مش عارف بس انا سجل شويه عايز يا عم عشان الفيلم بتاع ايه ده ايوه طب انا بلاش تمام عندك برضه عايز على طلعه قديمه قبل ابو حرامي ابو حرامي دكتوره حنان هتقفك مع اول حاجه عايزه نيو كليشن ولا مش في صوت هنا دكتوره حنان هنشيل صوت هنشيل صوت ده شيل صوت تروح هنا عايزها انيبليشن مش عايزها انيبليشن ده على كده انا فاهم مش كده ماشي تربيتك يا باشا تعليمك شفتوا سامع بعض ديون لا يمكن رداتها صح؟ عايز اكتب خير علاقات الكورة كده خير علاقات الكورة كتب خير علاقات الكورة شغال سيستم يوتيوبك لما كتب بوست واحد في واحد هو شغال ايه؟ بعد ما انت شغال انت بعد ما شغال انت كنت شغال اكتر انا كنت شغال بس انت كنت اسيستنت يا باشا شغال ايه؟ بتاعك اتصاب جدا بصراحة من ورا بقى ولا ايه؟ من ورا الناحية دي ولا بحاول اقلب الموضوع عارفه لما روحت قدام يعني خلاص الاثنين الاول بعد الاثنين كده والعسل ايوه انت تبعك طبعا مش اللي جا لا ممكن تلاقي خلاص ده اللي هو الدراسه اللي دي نعم. بس حط خش الموسكيتو هنا عشان الحته جامده اسكا جامد قوي يعني اه خش فرتك السيستم عشان تشوف كده خليك نبدا بقى من كده وده ايوه ايوه جميل جميل هنفتح مين بقى الاستاذ عبد العزيز هو تقريبا مع عبد العزيز ده يا شيخ يا بنتي اهي بنعمل ديسكشن مقص هو عشان انا بروح عند الصاله ده عشان 10 دقايق بس الاول مش على كلام دي الاول زحله الحاجات دي كلها هي الحاجات اللي هي الناس كده اسمعي سوا ساعه سمعت خلاص كده جميله الصفحه
طب مين مقص كام يعني؟ واحد واحده براحتك. هي تحس نفسك زي فشة كده. ما تخافش يا عم. بص السكشن، اصل السكشن ما تخش بيه. ممكن السكشن بره خالص. عند لاين اوف كليفج. شد يا لنا. بروح منها كده تخلع لي ثاني. نبطشية؟ نبطشية كده في الجبهة؟ لا نبطشية. ايوه يبقى نزل على العيش. بروح منها كده. شعرك لاندي. مقفول واطلع يعني افتح وانت طالع مثلا. انت بص عليها بقى. عارف ان خبرتي في حاجه زي كده خبرتك تمام يعني احنا اول مره نشوف ماشي بس انا عارف ده ربما ما فكره ان شاء الله انت فكره دي نقطه عشان الجامعه انت عارف ده بقى انا ضايع يا سيدي كان دي ابن وزحلق يا ابن الخوف مش على كام بس كده بنات يلا محمود وصل يا حاجة فاطمة تعالي يا حاجة فاطمة تعالي تعالي عايزك عايز ايه هصور وسعك كنت هسأل الدكتوره دي تصور مش اشكال ما انت رايح فين جدي يا ولاد مش عايز مش عايز تصور لي قبل فاطمة لا لا ده انت ابو مازن عيني ماشي روح بقى يا ولاد انا متولد سكست بقى مصري من شدي ده جنبتك انت شدي ده جنبتك انت السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ماشي شاش على كريم يلا عليك اتفضلي بس انا رايح فيها من انت والناس كان في كده تحت تحت ماشي كده يعني ايه دي شدي ده شوف على كام حد السنه دي سنه وطلع لا وبعد كده على كام حد السنه لا عايز حاجة أرفع أرفع وكيرف الدور خلاص سيست يا ستي يا سيدي بتاعك اهو شوف بس بيلسع خليه بره عشان يبقى سخن تسلم ربط يلا ادينا لك فرصتك اهو اي خدمه اي خدمه برفرزيس خد واحده الاول تحت عشان نحرق عليها كده امام سيدي الاول بعد كده ترانسبكس على ابره ولا تحت ربط الاول ربط واحد تمام كده دمها من تحت كده بندليها من تحت طب عامل تريمنج لل حاجه كتير قوي بس ده قفلت البيت ده اصلا كنت كده بناء عشان ما يجمعش جوه انا قصدي الحاجات دي كلها هنشيلها تعمل تريمنج كده تروح عامل كل شيء في السجن انا اللي بقول ماشي خد دي
هتيجي بقى تشوف كده ده ميه لو كده مش كفايه إيه؟ مش لازم نصور بقى كمل ده وجعان ماشي يا ابراهيم ده هو بس عشان بصور لابو مازن بس لا يا ام فاطمه ربنا يخليك احيي مطلعيش تعالي من الناحيه الثانيه ما عشان الدكتور عليا ايه دي يا عيال البنت الكبيره بتسجن المراجيح هو انت يا سماحه الدكتور علي فك سنه تك واحده وبص تاني يلا بص تاني وهكذا تك واحده وبص تاني ايه امسكي بقى ما طلعيش مش في حاجه راضيه فيه هو مداري خالص عليه جاز كل الكفات الشغاله فمش كده تقريبا لو احنا الحمد لله مش عارف هيفتح الاوضه الثالثه يا حبيبي شو ده ثالثه يا بابا شو ده ثالثه يا حبيبي اللي جه رقم 10 تقريبا 11 10 10 عامله كاتنج قبل كده اصلا وهي صغيره مش حته صغيره وبعد كده هناخد البيت وبعد كده نربط بره زي كانه تير عادي يعني ظبط الخزنه ما عندكش ده كله بيتعمل كل احنا فوق اجي الحته بس منه الحته اللي طول قوي دي وخيط على الباقي ايه كبير قوي كبير قوي دخل حاله الدكتوره مني في الاوضه الثانيه والدكتور عبد اللي بيخش هنا مش فاهم
جاهز يا باشا؟ يلا انا انسات انا بتشكي اربع وخمس برضه اللي جايين مش هذا حاجه ثاني ده اربع وخمس جايين على طول عشان لا لا دي خلاص ماشي كان بتاعي معايا وانا مش فاكر 10 مين بيحطها اسامه تقريبا مين اسامه خليك كده معاك بس